سفر راعوث هو واحد من الأسفار القصيرة في العهد القديم، ويعتبر من أروع القصص في الكتاب المقدس. يتألف السفر من 4 أصحاحات، ويقدم لنا قصة راعوث المؤابية التي أصبحت جزءا من التاريخ المقدس من خلال إخلاصها وحبها. القصة ليست فقط تاريخية، بل تحمل دروسا روحية قيمة تتعلق بالإيمان، الإخلاص والتضحية. تبدأ القصة في زمن القضاة في إسرائيل، حيث كان هناك مجاعة في البلاد. في تلك الأوقات الصعبة، قرر رجل يدعى أليمالك من بيت لحم في يهوذا أن يهاجر مع زوجته نعمي وابنيهما هم محلون وكليون إلى مؤاب بحثا عن الطعام. كانت مؤاب أرضا غير يهودية، وارتبطت علاقات شعبها بالإسرائيليين بعدة صراعات تاريخية، ولكن أليمالك وعائلته قرروا اللجوء إليها. ومع مرور الوقت توفي أليمالك في مؤاب، مما ترك نعمي مع ابنيها اللذين تزوجا من امرأتين مؤابيتين، راعوث وأوربا. بعد فترة توفي الابنان أيضا، فوجدت نعمي نفسها أرملة مع ابنتيها اللتين فقدتا أزواجهما أيضا. في تلك اللحظات الصعبة قررت نعمي العودة إلى بيت لحم بعد أن سمعت أن المجاعة قد انتهت هناك. عندما أخبرت نعمي ابنتيها بأنها ستعود إلى وطنها، حاولت إقناعهما بالرجوع إلى بيوتهما في مؤاب. أوربا اختارت العودة إلى مؤاب، لكن راعوث رفضت أن تتركها وقررت أن تظل معها، قائلة كلمات مشهورة: أينما ذهبت أذهب، وأينما حللت أحل، شعبك شعبي وإلهك إلهي. هذه الكلمات تظهر عميق الإخلاص والوفاء التي كانت تتحلى به راعوث. لقد اختارت أن تلتزم بنعمي وأن تترك موطنها وعائلتها لتتبع إيمان الله في إسرائيل. بعد عودتهما إلى بيت لحم بدأتا حياة جديدة. قررت راعوث أن تبحث عن عمل لتوفير الغذاء لها ولنعمي، فذهبت إلى الحقول لجمع السنابل المتبقية بعد الحصاد، وهو ما كان شائعا في تلك الأيام للأرامل والمحتاجين. كانت الحقول التي عملت فيها مملوكة لرجل يدعى بوعز، وهو رجل غني من عائلة نعمي. لاحظ بوعز راعوث بينما كانت تعمل في الحقل وسأل عنها. عندما أخبره خدمه بأنها أرملة ووافقت على العمل في الحقول، أعجب بإخلاصها وحسن تعاملها مع حماتها. في اليوم التالي أمر بوعز عماله بأن يتركوا المزيد من السنابل لراعوث، وأن يعاملونها بلطف ويحموها أثناء العمل. راحت راعوث تشعر بالدهشة من هذا الكرم، وعادت إلى نعمي لتخبرها بما حدث. فقالت نعمي إن بوعز هو من أقاربها، وأنه من الممكن أن يتصرف كولي لها إذا كانت في حاجة إلى المساعدة. أصبح واضحا أن بوعز مهتم براعوث وأراد أن يقدم لها الدعم. في هذا الأصحاح قدمت نعمي لراعوث خطة ذكية تشجيعا لبوعز على الزواج منها. وصفت لها كيفية التوجه إلى الحقل بعد الحصاد، حيث يبيت بوعز قرب غنمه، ثم تكشف عن قدميه وتستلقي عند قدميه. هذا التصرف كان إشارة إلى طلب الزواج وفقا للقوانين اليهودية القديمة. راعوث نفذت الخطة بحذر، وعندما استيقظ بوعز ووجدها عند قدميه تفاجأ. لكن راعوث فسرت له طلبها بأن يكون وليها ويقوم بكفالتها والزواج منها، وذلك حسب تقاليد الشريعة. استجاب بوعز بلطف، وأوضح أنه سيكون سعيدا بذلك، لكنه أشار إلى أن هناك قريبا آخر أكثر قربا منه، وله الحق في الزواج منها أولا. أعجب بوعز بإخلاص راعوث ونواياها الطيبة، وقرر أن يتخذ الإجراءات اللازمة لحل المشكلة مع القريب الآخر. أكد لراعوث أنه إذا لم يكن القريب الآخر مستعدا للزواج منها سيتولى هو هذه المهمة. ذهب بوعز إلى باب المدينة، حيث كان يجتمع كبار القوم لحل النزاعات القانونية. جمع القريب الآخر الذي كان له الأولوية في الكفالة، وأوضح له بوعز وضع راعوث. عرض عليه شراء الممتلكات الخاصة بعائلة نعمي، وأيضا الزواج من راعوث. عندما علم القريب الآخر بأن الزواج من راعوث سيؤدي إلى بقاء اسم أليمالك في إسرائيل من خلال نسله، تراجع عن قراره وقال إنه لا يستطيع أن يتولى هذه المسؤولية. حينئذ قرر بوعز أن يتزوج من راعوث، وأمام شهود المدينة عقد بوعز الزواج مع راعوث التي أصبحت زوجته، وبارك الله زواجهما، فأثمر هذا الزواج عن مولد ابن اسمه عبيد. عبيد أصبح والدا لإيشاي الذي كان والدا للملك داود.
الإخلاص والتضحية. تظهر القصة كيف أن راعوث وهي أرملة مؤابية اختارت أن تظل مع حماتها نعمي على الرغم من الصعوبات. إيمانها كان محوريا في تلك القصة، حيث لم تلتزم فقط بالعادات بل بالولاء والتضحية. الله يعمل في التفاصيل الصغيرة. راعوث لم تكن تبحث عن مكانة أو شهرة، بل كانت امرأة تعيش بإيمان ووفاء. قصتها تبرز كيف أن الله يمكن أن يستخدم الأشخاص البسطاء لتحقيق خطط عظيمة. فمجيء داود ملك إسرائيل كان نتيجة لقرارها البسيط بالإيمان والإخلاص. قيمة العائلة. السفر يظهر كيف أن الروابط الأسرية يمكن أن تكون مصدر قوة وسند. راعوث لم تترك حماتها رغم أنها كانت تتعرض للعديد من الصعوبات. العلاقة بين نعمي وراعوث تعد مثالا على المحبة والعناية المتبادلة. العدالة الإلهية. بوعز يمثل العدالة والرحمة في تعامله مع راعوث، حيث التزم بكل القوانين العرفية والشريعة في الزواج منها، مما يبرز كيفية تحقيق العدالة ضمن القيم الإلهية. البركة في النسل. سفر راعوث ينتهي بولادة عبيد، الذي كان أول شخص في سلسلة النسب التي قادت إلى داود. هذه النهاية تشير إلى كيف أن الله يعمل عبر الأجيال ويحقق خططه الكبرى حتى عندما لا نرى الصورة كاملة في الوقت الحاضر. سفر راعوث هو قصة صغيرة تحمل في طياتها رسائل كبيرة حول الإيمان والإخلاص. تعلمنا هذه القصة أن الله يهتم بتفاصيل حياتنا، وأن الإيمان بالوفاء والعدالة يمكن أن يقود إلى بركات غير متوقعة. القيم التي قدمتها راعوث ونعمي وبوعز لا تزال تشكل مصادر إلهام للعديد من الأشخاص اليوم.